عليكم and hi everyone. أول حاجة قبل ما أبدأ داير أقول أنه كل الناس اللي قبلي كانوا رهيبين ومن كتر ما صفقت وكوركت لهم هسه صوتي راح، لكن بجد يستاهل التصفيق. كلنا بتلاقينا جمل بتأثر فينا، تعجبنا، تعلق في مخنا، سواء لأنها عجبتنا أو لأنها أثرت فينا أو لأنها ببساطة خلتنا نفكر. في جملة لاقتني وعجبتني وأثرت فيا وخلتني أفكر. الجملة بتقول every improvement is looking for perfection، أنه أي تطور هو بحث عن الكمال. أكتر كلمة ركزت فيها في اللحظة اللي أنا قريت الجملة دي perfection، الكمال. وين الكمال في حياتنا؟ وقبل ما أقول وين الكمال في حياتنا، أصلاً يعني شنو الكمال؟ مفهومنا نحن شنو الكمال؟ وين الكمال؟ بقول لكم أنه أصلاً ببساطة الإنسان من فطرته بتولد باحث عن التميز، عن التفوق، عن أنه يكون الأفضل والأول. لكن في مفهوم تاني بتصادم مع المفهوم ده، أنه الكمال لله. أول ما زول تقول له الكمال هقول لك الكمال لله. لكن تعالوا يا جماعة أكسر لكم التصادم ده الليلة بأنه أخلق لكم مفهوم جديد، مفهوم كمال نسبي، كمال معياري، كمال بتحدد إمكانياتنا وقدراتنا نحن. يا جماعة أنتوا كلكم باحثين عن الكمال، لكن محتاجة أديكم 3 نقاط بسيطة، 3 حاجات بسيطة تعرفوها. أنه أنتوا لازم تخطوا روحكم في مسعى البحث عن الكمال، ولازم تستخدموا إمكانياتكم البسيطة المتوفرة عندكم وما تخلوا إمكانياتكم توقفكم. والحاجة الثالثة أنه ما تكون المسألة بالنسبة لكم أكون أو لا أكون، يا إما أحقق الحاجة الفلانية يا إما ما أحاول. أنت ممكن تفشل مرة ومرتين و3، لكن فكر أنت هتكتسب شنو، وفكر أنه أنت ممكن تنجح بعد كده. في مدرسة الثانوية كان عندي أستاذة حصتها بتمثل المتعة الأكبر في الأسبوع، كانت مادة الجغرافيا. كانت الأستاذة دي ببساطة بتدخل بتقول لنا إحنا ماشيين الليل البلد الفلاني، يلا ستفوا شنطكم، نكركب بالكنب كده ونرفع الشنط فوق الأدراج ونمشي ماشيين مثلا أي بلد تختاروا هي أو حسب الديس الموجود في الكتاب. تبدأ تحكي لنا عن الجبال، عن التضاريس، عن الأنهار، عن الوديان، وتدينا كل معلومة نحن بنحتاجها في الدرس ده. الأستاذة دي في نظري كانت باحثة عن الكمال. أقول لكم ليه؟ لأنها هي ببساطة خدت روحها في مسعى أنها تكون أفضل وأنها توصل المعلومة بصورة أفضل، واستخدمت إمكانيات بسيطة جدا اللي هي مقدرتها على أنه تسرد الموضوع في شكل قصة، وأنه تستخدم مخيلاتنا نحن كبنات ثانوي. يعني ما كنا صغار، يعني ممكن لو زول حكى لك قال لك كده وكده ما بتتخيل بالساهل، لكن كنا بنتخيل معاه لأنه كانت حصتها جميلة. والحاجة الثالثة الموضوع ما كان بالنسبة لها أكون أو لا أكون، يا إما توصل المعلومة ببروجيكتور أو بوسترات أو حاجات ممكن تضغط على ميزانية المدرسة، أو أصلا ما توصل المعلومة بالصورة المطلوبة. يا جماعة نحن في السودان عندنا مشاكل كثيرة، مشاكل الصحة والخدمات الصحية، مشاكل المرور وزحمة المرور ونعلق في المرور كل يوم، مشاكل البيئة المدرسية المتردية اللي اتكلم عنها زميلي حوري قبل شوية. لكن يا جماعة أنا في نظري نحن المفروض نرجع لأساس المشاكل دي، نرجع ونشوف الأساس والحاجات اللي نحن ما شايفينها. في نظري عندنا مشكلة كبيرة جاية أتكلم عنها الليلة، مشكلة الوقت والمواعيد والتزامنا بالمواعيد. كلنا طبعا بنعرف المقولة بتاعت الوقت كالسيف إن لم تقطعه قطعك. وفي زول من الجمهور ديل أكيد طلع في يوم مسك المايك، حكمة اليوم الوقت كالسيف إن لم تقطعه قطعك. وبالأسلوب ده ذاته. لكن هل نحن بنطبق الحاجة دي في حياتنا؟ يا جماعة نحن محتاجين نلتزم بمواعيدنا. نحن ما بنشوف أثر تأخيرنا دقيقة ودقيقتين و5 دقائق، بنشوف يعني حاجة عادية، أنا تأخرت يعني هيحصل شنو؟ لكن ركز معي أنت يا طالب يا جامعي، لما تتأخر هتحصل لك واحدة من 3 حاجات. يا إما أصلا الأستاذ مما تجي داخل القاعة لا شكرا ما عندي زول بيدخل بعد المحاضرة، يا إما أنت بتدخل وبتلقى روحك فاتك جزء كبير من المعلومات وما بتقدر تلحق الأستاذ بسرعة،
يا إما أنت بتدخل وبتعمل تشويش للطلبة التانيين. فأنت في كل الأحوال يا إما بتضر نفسك يا إما بتضر اللي حولك. وأقول لكم حاجة تانية، أنت كموظف إذا هنا معانا موظفين بتيجي متأخر، بتأخر ناس، والناس دول بيأخروا ناس تانيين، والناس دول بيأخروا ناس تانيين، ففي حلقة مفرغة من التأخير. وركز معاي إنه أنت لما تتأخر ممكن رب عملك يخصم من مرتبك، ممكن لو في ترقية أو في علاوات يمنعها منك عشان أنت ما موظف مجتهد في نظره، واحترام الناس لك بيقل برضه. يا جماعة نحن محتاجين نكون ملتزمين بمواعيدنا ونحترم قيمة الوقت، لأنه أنت لما تحترم وقت الزول اللي أنت معك عندك ميعاد معاه أنت بتحترمه. يا جماعة أنا داير أقول لكم ببساطة نحن محتاجين الثلاث حاجات اللي قلتها لكم. محتاجين نكون ساعين إنه مواعيدنا تكون مظبوطة، محتاجين نستخدم إمكانياتنا البسيطة المتوفرة عندنا. أقول لكم حاجة، أظبطوا المنبه. أنتوا عندكم تلفونات صح؟ عجباكم جلاكسي والإكسبيريا والحركات، أظبطوا المنبه استفيدوا منها. حاجة تانية، أعملوا خطة رجعية، انه انت حتاخذ زمن قدر كده في المواصلات، حتلبس في زمن قدر كده، حتاكل في زمن قدر كده، لحد ما تصل النقطة اللي انت حتصحى فيها، واعرف الزمن اللي انت حتصحى فيه. ويا جماعة ما الفكرة انه انت تصل بدري ولا ما تصل بدري، الفكرة انك تحاول. وده معنى نقطتي الثالثة، انه انت ما تخلي الموضوع اكون او لا اكون. يعني لو اتأخرت في المواصلات تقول خلاص انا اتأخرت يعني اجي اكل اي حاجة ولا لا. يا جماعة التأخير الاول ما كان في يدك، لكن التأخير الثاني في يدك. يا جماعة ببساطة نحن محتاجين تغيير في حاجات بسيطة في حياتنا زي موضوع الوقت. وأقول لكم حاجة، كونوا انتوا التغيير. قبل ما أختم لكم داير أقول لكم حاجة، انتوا عارفين لو انتوا سعيتوا نحو الكمال في حاجات بسيطة في حياتكم، حاجات بسيطة ممكن تكونوا ما شايفينها، انتوا حتمشوا لقدام. احتمال ما تصلوا للحاجة اللي انتوا دايرينها، أكبر حاجة انتوا دايرينها، لكن حتمشوا خطوة لقدام وحيجي زول يواصل من حتة ما انتوا وقفتوا. شكرا.